مرحبا بكم lecteur de réalité. اليوم معنا دكتور شكري حمودة. Vous avez sans doute entendu parler de lui. Donc, je vais parler du vaccin contre le Covid-19 et également la stratégie contre le coronavirus. باش نبداو مع الدكتور ساعة الفاكسان اللي هو موضوع يحكيوا عليه برشا توانسة والناس في العالم الكل. السؤال الأول ساعة وقتاش باش يجينا الفاكسان في تونس؟ خاطر سمعنا برشا دي ديكلاراسيون اللي يقول لك ميليو دو لاني بروشين. دونك كونكريتمون وقتاش باش نبداو؟ الفاكسان ما ينجمش يكون في تونس قبل fin du deuxième trimestre 2021. وقت اللي نقول ما نجمش يكون في تونس على خاطر فما تحذيرات. اولا الساعه في السوق الفاكسان الوحيد اللي توا في اللي فاز الاخرانيه واللي عنده رخصه هو الفاكسان نتاع فايزر في انجلترا، مازالت كي خرجت اليوم واحنا اليوم nous sommes le 2 décembre. وقت اللي بتجي انت باش تشري فاكسان يلزمو توت اون لوجيستيك، واللوجيستيك هذيا نسميوها احنا في خدمتنا لاشين دو فغوا، سلسله التبريد. احنا سلسله التبريد اللي عندنا في تونس تامن مليون تلقيح ابري في العام. اذا باش نزيدوا تلقيح اخرين اون فا مولتيبلي بار 2 بار 3 بار 4 هل مليون تلقيح مثلا باش نعملوا نقولوا مليون نعملوا 4 ملايين 5 ملايين تلقيح في العام. il faut على الأقل doubler cette chaîne de froid كان مش لا tripler لا quadrupler. Et par conséquent ça exige une organisation، ça exige كون البقايع اللي نبردوا فيهم ونحطوا فيهم نزيدوا نحطوا بقايع جدد كيما عملنا دي لي دوكسيجين، نعملوا دي سال دو كونسيرفاسيون فاكسان. ça exige des camions frigorifiques زايدين، ça exige toute une logistique. وزارة الصحة واللجنة متاع التلقيح الكلها فكرت في هذا الكل وكتبته نواغ سور بلون. دونك الهدف واضح، المنهجية واضحة، حددنا حتى قداش يلزمنا فلوس للشيء هذا. يلزمنا ابري في العام الأول 150 مليار، في العام الثاني 150 مليار. الفاكسان بحكم كونه هو مرض معناتها ديكلاراسيون اوبليغاتوار وكونه هو وباء عالمي، بطبيعة الدولة في إطار الصحة العامة تعطيه بلاش. وبالتالي اون فوا حضرت هاللوجيستيك، اون فوا كملنا تفاهمنا من عند شكون باش نشريو، وين فوا خذاو الرخص نتاعهم والواماس قالت انا هو اللي تعطيه بريكاليفيكاسيون، والمخابر هذه قدمت دوسياتها وكل هذا كله يتطلب وقت. الوقت هذا ابري 6 موا. الوقت هذا يتقرا بطريقتين. الطريقه الاولانيه ما عملتوا لنا شيء، خليتونا 6 اشهر نستناو، الناس عندها في البلدان الاخرى واحنا في تونس ما عندنا حتى شيء. هذه طريقه معناتها نجموا نرجعوا عليها. كيفاش؟ تلقيح يقعد اونتر 5 و 10 ans. هذا التلقيح صار في عام. لي فاكسان مقسومين لدو جروب، فاكسان كلاسيك كيلكو بار متعودين عليهم، لكن في لي زيتود نتاعهم في الفاز 2 يمنع حدوث المرض لكن ما يمنعش تفشي المرض، وهذا ما قالوش عليه برشا. والفاكسان مودرن اللي عطينا امل كبير، تكنولوجي جديده انا قاعدين باش نشوفوهاش باش تعطي، لان الفاز 3 اللي يعملوا فيها عند اون بوبولاسيون بري سيليكسيوني، وقت اللي باش تهبط للبوبولاسيون جينيرال باش نشوفوا لي زيفي انديزيرابل نتاعها، العوارض الجانبيه، وبالطبيعه الوقت يولي في صالحنا. دونك كان نغزر من هنا نقول لك الوقت ضدنا، نغزر من الشيره الاخرى نقول لك الوقت في صالحنا، وكل واحد منين يحب يغزر. En parlant justement des conservations, des capacités logistiques de Tunis, est-ce que Tunis sera capable d'accueillir entre 5 millions et 6 millions de vaccins qui m'ont عليهم وزير الصحة فوزي مهدي dernièrement, sachant que كما ذكرت سيادتك الكونسيرفاسيون هذه تتطلب برشا مجهودات. Par exemple, il faut entre moins 80 et moins 70 degrés, quoique ça m'a des scientifiques qui disent qu'il y a une période de 5 ans, enfin de 5 degrés, يعني 5 jours en 4 degrés, mais est-ce que tous باش تكون capable ليا؟ ودوزيام كيستيون نربطها بهذيا، حكينا نعرفوا ثم بروغرام كوفاكس المشاركة في تونس، est-ce que الفاكسان التونسي باش تلقاه totalement gratuit؟ est-ce que هو يعني comment ça va se passer في الناحية هذه؟ بالنسبة لتونس قادرة باش تطور اللوجيستيك نتاعها من الكاباسيتي دو فاكسيناسيون نتاعها الحالية للفاكسيناسيون الجديدة؟ لا ريبونس سهلة وي.
فوتيل كومونسي على خاطر الاستراتيجي محطوطه واضحه. الامكانيات باش نعملوا دي شامبر فرواد في كل ولايه من ولايات الجمهوريه زايده على لي شامبر الموجوده. وي سي بوسيبل. عندنا المعامل اللي يعملوا هاك الملتي كوش، عندنا الدنيا الكل، كل شيء عندنا. اون بو تو فير. دونك البنك مونديال دايور تدعم فينا دون سو سونس بور افوار دو لارجون، خاطر l'argent c'est le nerf de la guerre, pour mettre en place tout ça. Ben, جبت لي موضوع كوفاكس. كوفاكس كونسورسيوم مجعول باش يعاون البلدان اللي هو تحت لو ام اس كيلكو بار. كوفاكس يطلب منك باش تحضر دوسي. شنو لوبجيكتيف؟ كي تاخذ من عنده دي فاكسان ما تمشيش تلوحهم، تستعملهم في بقعتهم. الدوسي هذايا عندنا شهرين نخدم عليه حاضر. والحاجه الباهيه اللي في الدوسي كونوا التوانسه اللي شاركوا معنا وعاونونا اصلا كانوا يخدموا في كوفاكس، دونك يعرفوا كيفاش الدوسي يتحضر وشنو اللي تحط والمعلومات والدنيا كله هذا حاضر. قداش باش ناخذوا من شيره كوفاكس؟ entre 2 et 3% de la population. دونك اذا كان احنا نقولوا نمشيو في لي 3 اوبجيكتيف الاولانيين، سي ان بروميير جروب دوبجيكتيف، نقصوا هالموتى اللي توا قاعدين نسجلوا في 60 ميت كل يوم، نقصوا فيهم. اوبجيكتيف الثاني نحميو لي بروفيسيونيل دو لا سونتي باش السبيطار يقعد يخدم ويقبل المرضى كوفيد نون كوفيد. اوبجيكتيف الثالث نحميو النقل، الناس اللي يوفروا الماكله، الاعلام، الحاجات اللي تعطي روح في بلاد وتخلي البلاد هذيك قائمه. هذا الكل حسبناه يجي ابوبري 20% de la population. دونك كي ناخذوا احنا 2-3% من عند كوفاكس اللي هو مجاني بحكم كونها الجي 20 هما اللي منخرطين ويلباي بور سا، والباقي ناخذوه على حسابنا احنا من عند بالدعم من البنك مونديال. دونك هاللي 20% العام الاولاني ونحضروا لها اللوجيستيك نتاعها نتسماو نجحنا. على خاطر في العام الثاني باش تخدموا لوجيستيك حاضره عندك. اي بار كونسيكون تولي لوبجيكتيف ما عادش اللوجيستيك والفاكسيناسيون، لا تولي تزيد في الفاكسيناسيون. عليه؟ باش تخلط ابوبري 70% de personnes vaccinées 2022. وقتها نجموا نرتاحوا من هالماسك اللي كبسنا على نفسنا وخلينا معناتها ما نجموش نتحركوا. رانا الكلنا قلقين منه الماسك، اما الله غالب مجبورين باش نحطوه، لانها في العام الاول وقت اللي اون فا فاكسيني لي 20% هذوما باش نخلطوا الاهداف الثلاثه الاولانيين، الماسك مش باش يتنحى، باش يقعد. اما كيلكو بار هيك العباد اللي تمست في قوتها اليومي وفي اقتصادها تولي ترجع تخدم، تنجم تخدم، وتولي المعادله الصعبه بين الصحي والاجتماعي والاقتصادي نوليو نتخلصوا منها، نوليو لاهين كان بشويه صحي واهون. و2022 نكملوا ان شاء الله نرتاحوا منه بهالفاكسيناسيون، حتى كان يقعد الفيروس في بدن الانسان ويسيركول من بعد ما عادش يعمل لنا لي ديغا اللي عملهم لنا توا. Puisque NCRT a des chiffres à pourcentage, donc on imagine que des études ont été faites pour définir ces populations. Les secteurs qui m'ont mais est-ce que ça m'a des tranches d'âge concernées? Est-ce que voilà, est-ce que quelqu'un peut تحكينا أكثر على الحكاية هذيا؟ ou autre chose tout ces بيشيسما يقول لك اوكي vous avez vacciné 20%. شنو باش يعملوا لي 80% الاخرين؟ اسكو هما وحدهم باش يخلصوا روحهم؟ دوك هذه كيستيون تري ريكورونت عند التوانسه. شنو هو جوابك اليوم دكتور؟ بالنسبه للي كالكول نتاع لي بوبولاسيون ا ايدونتيفي بور فاكسيني، هذاك بسيط برشا. بيرسونيل دو لا سونتي اللي انسكري بيرسونيل دو لا سونتي، بيرسونيل نتاع النقل مقيد اللي هو نتاع النقل، الامن مقيد، الصحافه مقيده، الكواشه مقيدين، معناتها الكل ما هو مساهم في حكم نوعيه المهنه نتاعو، هذاك ساهل. باهي نجيو توا ناخذوا لي ترونش داج. عندنا الوفيات، احنا نعملوا سكون ابل لاناليز دي ديسي. علاش بنادم يتوفى بالكورونا؟ اسكو توفى على خاطر هو جسمه ضعيف وما نجمش يقاوم الكورونا، ولا توفى على خاطر كيلكو بار فما اون بريزون شارج اللي كانت ما هياش كما احنا نحبوها؟ معناتها ديما في التحليل هذايا نفهموا كيسكي سي باسي. المعطيات الاوليه اللي عندنا كونها اغلبيه العباد اللي كبار في السن ما يقاوموش الكورونا، لكن مش معناتها كلهم. راه عندنا دي سوجي اجي منعوا، عندنا دي سوجي كونسيرو منعوا، عندنا دي سوجي
عندهم دي مالادي كرونيك منعوا، وعندنا صغار توفوا. باهي دونك احنا في الاناليز دي ديسي هي اللي عطاتنا ابوبري اللي يلزمنا فوق 65 نعملوا لهم الفاكسيناسيون هذيا. اي اونتر 45 et 65 ans وعنده une maladie chronique ولا بلوس كو maladie chronique هذوكم يكونوا زاد مبجلين. المبدأ العام في كل ما هو مالادي ابيديميك، الصحة العامة في البلاد هذيك هي اللي تاخذ en charge la vaccination pour sa population pour le contribuable. هذه واضحة ما فيهاش نقاش. دونك باش نختموا مع الفاكسان كما سمعنا اليوم المغرب ils ont déjà reçu leur lot. دونك نجم نقولوا المغرب en termes de préparatifs كل شيء ils sont déjà prêts. Exactement. Quelle est votre analyse de cela يعني votre commentaire? Excellente question. وقت اللي المغرب خذات اللو نتاعها تقول لي خذات ان لو دو فاكسان ما عندوش une autorisation de mise sur le marché international. دونك المغرب كيلكو بار شاركت في الفاز 3. بقى اسكو شاركت في الفاز 3 avec les critères classiques de la phase 3 اللي هي la sélection اللي هي les volontaires sains اللي هي الموافقة الضمنية من قبل وكل هذا ما نجمش نجاوبك عليه. لازمنا نعرفوا كيسكي سي باسي. اللي نجم نقول لك كوننا احنا في تونس في الثنية الصحيحة من ناحية حقوق الإنسان وضمان صحة التونسي وما ضيعنا عليه حتى وقت. ستان فيروس اللي ما بيحش بأسراره اللي قاعدين نكتشفوا فيه. نعطيك حاجة اللي عباد ما تعرفهاش سكون أبيل لا مالادي بوست كوفيد. توا essentiellement les neurologues et les cardiologues sont en train de découvrir des maladies post-Covid معناتها بطريقة غريبة. Et nous sommes en train d'analyser et de traiter ces maladies. Donc الفيروس مازال يكشف في أسراره ومازلنا نتبعوا فيه. في تونس ما ضيعناش الوقت. Très bien. Donc, on va passer à la stratégie nationale de lutte contre le Covid qui subit, كما تعرف دكتور برشا انتقادات. ثم حتى كما جبدنا في لي كوليس قبيله ثم يقول لك راهو لي شيفر نتاع لي ديسي ماهم صحاح. Comment expliquer ces lacunes de la stratégie? Que faut-il faire pour les combler, docteur? بالنسبة للاستراتيجي de lutte contre le Covid, في الأول c'était une stratégie uniquement préventive. essentiellement في الفاز الأولى وبعد في الفاز الثانية ولاو عندنا دي مالاد. donc quelque part l'hôpital tunisien n'a jamais affronté le Covid في الفاز الأولى et par conséquent l'expérience elle a été accumulée في الفاز الثانية. واستراتيجي كانت préventive et curative. في البريفونتيف détecter, isoler, traiter éventuellement. هذه كلها في الفاز الأولانية خلتنا نتحكموا في الوضعية. في الفاز الثانية ما تكفيش هذه، زدنا عليها حاجات أخرين. زدنا عليها اللي هي l'amélioration de l'accès aux soins، تحسين النفاذ للخدمات الصحية. وقت اللي جينا زدناها وخدمنا ودعمنا سبيطارات نلقاو رواحنا ماناش باش نخلطوا، لأنه العدد نتاع العباد قاعد يتزايد وقدرتنا على الزيادة في عدد الفروشات ماهمش يمشيو اون باراليل. مشينا pour toute situation exceptionnelle يلزم دي ميزور اكسبسيونيل. استغلينا هاك الريزو نتاع لي ميدسان دو ليبر براتيك ودعمنا لو تريتمون بريكوس et la prise en charge à domicile. Certes, actuellement, ما عندناش دي شيفر بيان بريسي يعطيونا، لكن كيلكو بار عاونت برشا. وسيت بريز ان شارج بريكوس اش معناتها؟ معناتها بنادم اللي عنده الكوفيد واللي يفوت 3 ايام وعنده دي سيني دانفلاماسيون اكثر من 3 ايام والسخانه ما حبش تطيح، اكثر من 3 ايام وقلبه يدق برشا، اكثر من 3 ايام وهو كيلكو بار معناتها متقلق برشا. هذوكم اعطيناهم لي تريتمون كيما خدموهم لي سوسيتي سافونت سو ليجيد دو لينياس اللي احنا فيها اليوم، وهذوكم خلاونا منعنا برشا مرضى وخلانا نقصوا حتى في المرضى اللي يمشيو للسبيطارات. داير يقولوها يا جماعه استعجالي، يقول لك في الاول حسينا رواحنا مخنوقين بيسكو لو فلو اكثر من الكاباسيتي نتاعنا داكوي، وبعد نحسوا رواحنا خفينا. اما فما حاجه خايبه حصلت، شنو هي؟
لي مالاد ولاو يجيونا مخطرين اكثر. هو مش لي مالاد ولاو يجيهم مخطرين اكثر، خاطر لو بول دو مالاد نون غراف ولا ما عادش يجيهم. دونك كيلكو بار هذيك هي. وباه جينا شقلنا؟ قلنا بما ان المرضى قاعدين يجيهم اخطر، بدلنا في لي سوي دورينتاسيون دي مالاد فيغ دي ستركتور هوسبيتاليير. مثلا قبل كنا نقولوا ساتوراسيون اكثر من 92 ما يمشيش للسبيطار. تو ولينا نقولوا ساتوراسيون اقل شعره من 94 يمشي للسبيطار، باش نجموا نزيدوا نغربلوا اكثر عباد وناخذوهم قبل ما يوليوا حالتهم مخطره في السبيطارات. وبالتالي فما توت اون ديناميك اللي تخلقت. وهذا لو بون كوتي دو كوفيد. الكوفيد خلانا نخدموا من بعضنا. دونك كيلكو بار حسن لو ترافاي اون ايكيب في تونس اللي هو في ثقافتنا مفقود راه. اما تو قاعد يتكون، قاعد يتريقل. الكوفيد معناتها خلانا اون برودوي دي جيد. الكوفيد معناتها عاوننا في برشا حاجات. سا سي لو بون كوتي دو كوفيد. وما نتصوروش باش نوخروا بعد ما يوفى الكوفيد، خاطر الكوفيد مش باش يجي نهار ويوفى، باش يوفى بشويه بشويه. اي باغ كونسيكون العادات هذه مش باش توفى، بالعكس باش تقوي وتزيد وتتحسن. يا اون اسبير كونه هالكوفيد هذايا بقدر ما هو ضرنا اما باش ينفعنا في المستقبل. نرجع فيت في على الفاكسان. فكره ما طرحناهاش، الريتيسونس نتاع لي سيتويان. يقول لك اوكي فاكسان وكل شيء، مي انا ما عينيش هاني لاباس عليه. دونك انت تبارك الله تعرف، جو بونس كو فوز ايتي او كورون دو سلا. شنو تنجم تقول لهم لي سيتويان هذوما كي سون بلوتو ريتيسون على فاكسيناسيون كونتر لو كوفيد؟ العباد اللي ما تقبلش التلقيح ما همش كان في تونس، في العالم اجمع. منظمه الصحه العالميه قالت كونه من الحاجات اللي تقلق في الفاكسيناسيون هي العباد ترفض الفاكسان. وداير باش تفسر انت البوليوميليت تقلقهم ورجعت وكل، معناتها برشا امراض ترجع. علاش؟ ناس تلقح المرض هذاك ما عادش يتشاف في العالم ولا في البلاد هذيك، يقول لك ما واش نلقح. دونك المشكل هذا مشكل مطروح. الاحصائيات العاديه تو الموجوده تونس ولا في البلدان اللي بجنبنا كيفنا، معناتها في الثقافات يشبهونا. 1 على 2 يقول لك ما نلقحش. باه متفق معاك، نمشي معاك. هذايا باش يكون عنده تاثير في الاول، في البريود الاولانيه. اما اون فوا احنا حطينا اوبجيكتيف اون فاكسين 50% من البوبولاسيون، اون فا فاكسيني تو الموند كي اكسبتي اي بار كونسيكون ne posera pas de problème. شكرا دكتور pour toutes ces précisions précieuses si je puis dire. ان شاء الله نتلاقاو في مواعيد اخرى. On vous souhaite une très bonne journée.